دابا غادي نحاولوا نبدلوا الخيط، يعني هذا الفيصول نحاولوا نبدلوه ونشوفوا المشكل واش يتحل ولا لا. فوالا الكابلاج هو هذا. المشكل لقيته انا في هذا الخيط هذا ياك، يعني غنمشي نبدل هذا الخيط هذا، نحاول نبدلو. فوالا ونشوف المشكل دابا واش غيتحل ولا غيبقى عندي نفس المشكل. دابا غياليزيو لي كونترول اللي كنا ديجا درناهم. فوالا ندي هذا قلنا 16 لو، وهذا نديو الهاي. فوالا وكيف قلنا خص الباتري يكون ديكونيكتي. دابا غنشوفو هذيك الريزيستونس. بالنسبه هنايا الكالكيلاتور عندي مزيانه. دابا غنحاول نكونترولي الفيصل اللي كان عندي فيه مشكل. ديكونيكتي الكالكيلاتور ونكونيكتي الفيصل. لاحظوا معايا الفيصل تا هو فيه 120، يعني الفيصل تا هو دابا خدام مزيان. ولكن هنا خصني دابا نسد لان عندي السيركوي اوفيرت، ما خصوش تكون عندي 120 اللي كان عندي السيركوي فيرمي. دابا السيركوي اوفيرت نورمالمون تكون عندي 120. غير هي دابا لا فيرميت السيركوي، يعني لا ركبت مثلا هذا هنايا، خاصني نلقى نورمالمون النص ديال ديك الفالور، اللي خصنا نلقاو 60. دابا نعاودو لي كونترول ديالنا نشوفو واش المشكل تريكل ولا مازال المشكل. فوالا نديرو بانس نوار في اللو 16، والغوج نديروه في بين 17 اللي هو الهاي. لاحظوا معايا الفيصو هذا الفيصو اللي مكونيكتي، مي الكالكيلاتور هو مديكونيكتي، يعني الفيصو تا هو ولات فيه 100 تقريبا 120. يعني دابا عندي مزيان، دابا اللي انا بدلت الخيط عندي مزيان، مبقاش عندي المشكل. واضح. دابا نقدر دابا نديماري، تقدر دابا تواصل الكالكيلاتور، تقدر دابا تواصل. غنحاولوا دابا نديروا واحد القضيه، انني نقرا بلوسيلوسكوب ونشوف السينيال واش يطلع عندي ولا ما غيطلعش. فوالا نحيدو الملتيمتر وندير لوسيلوسكوب. غير هو الكونترول ديال لوسيلوسكوب ماشي بحال الكونترول ديال الملتيمتر، لان خصو يكونوا الكوس خصهم يكونوا راكبين، خصو تكون لاليمونطاسيون. والماس ديال لوسيلوسكوب خصو يكون راكب في الماس ديال الباتري ضروري. باش ندير لي كونترول ضروري خصو يكون هذا الماس راكب هنايا. فوالا دابا غنحاول ندير البين زرق في اللو اللي هو 16، والغوج نديرو في الهاي. نشعلو فوالا لاحظ معايا، يعني كيف قلنا في الحصه اللي فاتت ان السينيال هذيك الاشاره خصها تكون بحال بحال. كيف قلنا ان هذوك جوج خيوطه ديال الكان سواء اللو سواء الهاي كينقلوا ليا نفس الاشاره، غير هي كتكون معكوسه. واضح. يعني قلنا كينقلوا لنا نفس الاشاره، غير هي كتكون معكوسه. هي هذه. لاحظوا معايا نديروا هنايا نحاولوا نوقفوا هذه باش نشوفوا الاشاره واش بحال بحال. فوالا لاحظوا معايا هنا باش يبان لينا اكثر نحاولوا نغيروا هنايا لا فيتيس. فوالا لاحظ معايا هنايا، نحاول دابا نوقفوها. لاحظ معايا يعني الاشاره اللي كتلقى الفوق هي اللي كتلقى لتحت. يعني بالنسبه لي دابا الكان راه خدام مزيان، لا كومونيكاسيون دابا راه مزيانه. فوالا دابا نحاولوا نشوفوا دابا واش يمكن ليه واش يمكننا قبل ما نديماريو نشوفوا واش يمكننا دابا نتواصلوا مع لو سي ام بلاباري دياغنوستيك. نحيد مثلا نحيدو دابا، ورا نحيدو لوسيلوسكوب، نحيدو ادابتاتور، نركبو دابا. فوالا دابا نديرو الدياغنوستيك ديالنا نشوفو واش يمكن لها تكومونيكا دابا لاباري دياغنوستيك، واش يمكن لها تكومونيكا مع الكالكيلاتور. فوالا سيستيم جيستيون موتور، نمشيو نقراو الكود ديفو. فوالا با دو كود ديفو. لاحظوا معايا يعني ما عنديش مشكل هنا. دابا يمكن لها تكومونيكات
هنا طالع عندي كود ديفو اللي هو قال لك اونتري باس طونسيون دو سيركوي دو بوزيسيون بوين كونسي دو بابيون. لان علاش؟ لان كنا حيدنا ديجا، كنا حيدنا الفيش ديال البابيون ديال الكور بابيون، حيدناه باش نسيو، وكنا حيدناه وكان الكونتاك مديور. بالتالي هنا طلع هذا الكود ديفو. دابا غنديروا ليفاسمون كود ديفو لان هذا يطلع، فهمتي؟ غنديروا دابا هو درنا ايفاسمون ديال الكود ديفو، ولي كود ديفو تمحاو عندي، ما بقاوش عندي هنايا. بالتالي دابا يمكن لي نديماري دابا العربه ديالي، يمكن لي نديماري، نحيدو لاباري دياغنوستيك ونشوفو دابا واش الموتور يديماري ولا لا. فوالا العربه ديمارات. نقدروا حتى دابا نبرونشيو لوسيلوسكوب ونقراو السينيال وهي امارش. يعني حيت بعض المرات كيكون عندنا مشكل ملي كتكون امارش، يعني خصني نكون امارش ونشوف السينيال واش كيتقرا ولا لا. نقدروا دابا نقدروا دابا نبرونشيو لوسيلوسكوب، يعني نبرونشيو لوسيلوسكوب ديالنا، نحاولوا نسقسوها، نديرو الماس هنا باتري، ونركبوا الادابتاتور عندنا هنا كيف في الاول باش يمكن لنا نخدمو، نحيدو الشيمه. الادابتاتور هو هذا بواد ديريفاسيون ولا البوكس، ولا نركبوه هنا، غادي نركبوه في الكالكيلاتور. ممكن لي دابا نجيب البانس بلو نديرو في اللو اللي هو قلنا 16، والبانس غوج نديرو في 17. دابا يمكن نشعلو الملتيميتر اللوسيلوسكوب عفوا. فوالا يمكن لي دابا نديماري. لاحظوا معايا هنايا السينيال بحال ونشوفو ملي كنكسيريو. يعني الطوموبيل عندي مزيان، يعني كيف قلنا نفس الاشاره كتكون، غير هي كتكون معكوسه. لاحظوا معايا حتى لي فالور هنايا تقريبا كيطلعوا لك بحال وقفنا هنا تقريبا كيبان لك بحال الفوق بحال لتحت. فوالا بالنسبه لنا هنايا المشكل ما عندناش، الطوموبيل امارش. يعني نقدر دابا ندير واحد ليستي باش نكونترولي، وديك الساعه يمكن لي نعطي الطوموبيل اللي يوريها للكليان، ونكون درت دياغنوستيك او نيفو ديال الكامبيس. يعني عرفت كيفاش نستعمل لاباراي دو دياغنوستيك، عرفت كيفاش نستعمل الملتيمتر، كذلك لوسيلوسكوب يمكن يقرا السينيال. يعني لي كونترول اللي نقدر نديرهم على الكامبيس، يا اما نعبر لي ريزيستونس كيف قلنا وكيف شفنا ديك لي ريزيستونس اللي خصها تكون عندنا. الا كانت سيركوي اوفير كتكون عندنا 120، او الا كان مثلا سيركوي فيرمي خاصها تكون 60. وهنايا في حاله مثلا كان عندي مثلا السيركوي فيرمي ولقيت مثلا 120، يعني هنايا غيكون عندي مقطع الخيط في شي بلاصه، يعني راه السيركوي ديجا اوفير. الا كنت مثلا مركب لي فيش مركب كلشي وكنعبر كنلقى 120، يعني عندي السيركوي راه مقطع، الخيط راه مقطع في شي بلاصه، يعني خصني نكونترولي فين عندي فين مقطع داك الخيط. فوالا شباب، بالنسبه هذا لي كونترول ديال الكام، يعني من خلال هاد السيميلاسيون ان شاء الله نتمنى نكونوا عرفنا وفهمنا كيفاش نقدروا نكونتروليو الكام ديالنا، لا كومونيكاسيون، ونقدر نديتيكتي بالضبط فين عندي المشكل ولا لي بوين دو كونترول.